بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناتي. ان شاء الله يا رب تكونوا كامل بخير وفي احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد راح نديروا فيه الجزء الثاني تاع المشتريات، لهاد المشتريات اللي كنت يعني شريتهم بمناسبة يعني رحيلي المنزل الجديد، وايضا بمناسبة شهر رمضان الكريم. ان شاء الله اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. كنت اول حاجة شريت هاد la nappe اللي شريته la nappe تاع الطابله تاع salle à manger، يعني تاع الصالون. هاد la nappe يجي مخدوم بالقماش anti-tache، وايضا بالقماش تاعو imperméable، يعني ما يسيح عليه الماء ولا كاش سائل وما يخرجش منه. هاد la nappe يعني يجي مطروز هكذايا بال doré، فيه هادوما طرشونات 6، ويجي ايضا مطروز في الوسط. هاد la nappe يعني كنت شريته من سوق الجرف، شريته 620 الف، يجي مطروز هكذايا. وكاينين يعني بزاف اللي يخدموهم sur commande في les pages انستغرام، راهم معمرين على راسهم. راح نفتح معكم la nappe تاعي هكذايا باش تشوفوه. انا la nappe تاعي هنايا المقاسات تاعو 120 على حوالي 90 سنتيم، لانه الطاولة تاعي كانت كبيرة شوية، شريت لها اللي كبير اللي يجي عليها. هاوليك راح دوكا راح تشوفوه مفرش على الطاولة هكذايا باش يعني تدو فكرة مليح مليح كيفاه يجي. شوفوه راني فرشته فوق الطاولة تاعي، هامليك الطرشونه تاعو يجي فيه dessin خفيف في الوسط مطروز، يعني شباب simple، يجي ما شاء الله. même القماش تاعو anti-tache، même يعني يطاشا المرة الاولى وتغسلوه يتنحى بكل سهولة. دوكا رايحين نروحوا للمشتريات الاخرين. كنت شريت هاد الغطاء تاع يعني الطاولة ولا غطاء تاع صينية القهوة، هكايا يحطوه فوق صينية القهوة، يعني لما تحضروها وتوجدوها، وخصوصا لما يكونوا جايين عندكم ضياف، توجدوا سنيوه تاعكم من قبل وتغطوها بهاد الغطاء هكايا شفاف، وتانيك يعني présentable، يصلح ايضا لما يكونوا عندكم ضيوف، تغطوا به الصينية تاعكم ولا الطاولة تاعكم هكايا باش ما يطيحوش فيها دوك الحشرات ولا الذباب، يعني باش تقعد الحالة نقية هكايا. يعني شريتو 70,000. ايضا كنت شريت ايضا هاد السنيوات، هاد البلاطوات. انا ما كانوش عندي هاد البلاطوات تاع الضيوف الكبار، كانوا عندي يعني سنيوات تاع المطبخ العاديين. شريت هادوما لما رحلت، لانه سما جاوني الضياف يباركولي في داري جديدة. هكا هما هاد السنيوات يتباعوا 3 مع بعضهم، كاينين عده اشكال، كاينين المدورين، كاينين هكا المستطيله. انا شريت غير زوج، هذيك الصغيرة كاع ما شريتهاش، شريت هذه الوسطانيه وهذه الكبيرة كامل. يعني ويجيو يرفدوا ما شاء الله، يرفدوا كامل ال service تاعكم تاع القهوة حليب، يرفدوا ايضا ال jus، يرفدوا الطباسه، يعني يرفدوا ما شاء الله. وشنو هو لازم يعني تحافظوا عليهم، ما تخليوهمش يتشمخوا، ما تخلوهمش فيهم الندى وتخبوهم، لازم تمسحوهم مليح مليح. وايضا لما تجوا تخبوهم تغطوهم بهذا الغطاء تاعهم هكا باش يمتص هذيك الرطوبة وما يتصدوش وما يفسدوش. كنت شريتهم ب1,000,000. دوكا رايحين نروحو تاني لهاد العفسة اللي شريتها، هديه يعني سله ولا يحطوا فيها الفواكه هكايا، جاية في الذهبي، تصلح ايضا لما يكونوا عندكم ضيوف. شريتها 120,000. دوكا رايحين نروحوا لاكثر حاجة واهم حاجة شريتها، اللي هي service تاع شهر رمضان الكريم ولا تاع الضيوف لما يكونوا عندكم ضيوف. هاد ال service بزاف عجبني، من la marque الفا، الغنية عن التعريف. الماعن تاعها يجوا بزاف شابين، يجوا متحوفين، يجوا يعني ما شاء الله. هاد ال service فيه 30 بياسه، راح نفتحو معاكم وراح نشوفوه pièce par pièce. هاد ال service كنت شريته ب3 ملايين من سوق الجرف اللي جاي في باب الزوار، وكاين يعني اللي يبيعو حتى اكثر من 3 ملايين. انا مول الحانوت ساعدني فيه وحسبوا لي غير ب3 ملايين، وفيه عده انواع وعده اشكال، فيه رسومات مختلفة، يعني جايين بزاف بزاف شابين. انا خيرت هذا النوع اللي راح تشوفوه معايا وراح نبريزونتيه معاكم هكذا باش تدوا فكرة على les services اللي كاينين. هكا راح نبداو نفتحوا. اول حاجة عندي هاد البلاطوات ولا هاد الطباسه اللي جايين ovale، يجيو 3 مع بعضاهم. هذايا الطبسي الكبير ovale، ويجوا زوج معاه شوية صغر عليه، هما تاني يعني كبار ويرفدوا ما شاء الله. هاد الطباسه يصلحوا للسلاطه، يصلحوا للمقبلات، يصلحوا للبوراكي، يعني تحطوا فيهم عفايس بزاف هكا، يعني تحطوا فيهم واش حبيتو. هامليك شوفوا الشكل ديالهم كيفاه شباب. انا هذا هو ال design اللي كنت خيرته، هو فيه عده اشكال ورسومات لداخل هكا. يعني انا خيرت هذا اللي يخرج لي مع الطابله تاعي، مع الكراسة، مع الديكور تاعي en général في الصالون. هادوما ثلاثة. راح نروحوا ايضا لبياسه واحدة اخرى، فيه تانيك هادوما طباصه اللي يجوا مدورين، هامليك هادوما ماشي الكبار كاع، كاينين اللي كبر عليهم، هادوما اللي يجوا متوسطين. هادوما تانيك تقدروا تحطوا فيهم مثلا les gratins، تحطوا فيهم الحلويات، تحطوا فيهم عده اشياء، يعني كل وحده وعلى حسب واش حبت تحط فيهم هكا. يعني يرفدوا تانيك هادو ما شاء الله. هادوما تانيك منهم كاينين 6، حنحطوهم بجيه ونروحو نزيدو نشوفو تانيك وحيد اخرين. كاين هادوما تانيك الطباصه اللي يجوا كبر عليهم، كاينين هادوك اللي كنت نوريكم فيهم صغار شوية، وهادو اللي كبار كاع. هادوما يصلحوا تانيك للتحليات، يصلحوا فيهم يعني تحطوا فيهم مثلا تحطوا فيهم شرائح من السمك هكايا، شوية فريت، شوية خضر sauté، يعني تاني كيجوا بزاف يرفدوا. هادوما كبار شوية يحطوا فيهم تحليات، كل وحده وعلى حسب واش حبت تحط. راح نروحوا تاني لهادو طباصه تاع الجواز، هادو ما يجوا غامقين شوية ويرفدوا، يعني تقدروا تحطوا فيهم متوم، تحطوا فيهم شطيطحه، تحطوا فيهم الجواز. المهم هادوما نتاع الجواز كاينين تانيك منهم 6، عامليك يجوا غامقين شوية ويرفدوا تانيك ما شاء الله، يقدروا يوكلوا حتى زوج عباد. راح نروحوا تانيك البياسه اللي موراها. هدايا طبسي، يجي طبسي كبير هكايا شغل saladier، ولا تحطوا فيه تانيك تقدروا حتى تحطوا فيه طعام، تحطوا فيه جواز، وكل واحد يعني يسربي لروحه، كل وحده تحط فيه واش حبت هكا، يجي كبير ويرفد ما شاء الله. راح نروحوا دوكا للغرفيات تاع الشوربة. هامليك هادوما الغرفيات تاع الشوربة يجوا تانيك 6، ويجوا بزاف شابين، الشكل تاعهم شباب، ويجوا ايضا يرفدوا يعني ما شاء الله. ماشي كيما راهم يبانوا لكم في الصورة، بالك يبانوا صغيورين شوية، راهم يعني كبار ويرفدوا مليح. هامليك شوفوهم جاي الشكل ديالهم بزاف شباب. راح نروحوا دوكا للبياسه اللي مازالت لنا، وهي la soupière. هي la soupière تاعنا اللي نحطوا فيها الشوربة، ولا نحطوا فيها الجوازات، ولا نحطوا فيها واش حبيتو، يعني المهم تحطوا فيها شوربة ولا هكايا، تجي جاية من النوع العريض، مفتوحة هكايا وكبيره ترفد ما شاء الله. هاي ليك هادو هما les pièces تاعنا تاع service تاعنا، فيه كما قلت لكم 30 بياسه. راح دوكا نحطوه لكم فوق الطاولة وتشوفوهم هكذايا وهما présentés. شوفوا يعني ما شاء الله جا بزاف شباب هاد ال service. حطيته هكايا مع les sets de table، حطيته مع هادوك فوق la nappe تاعي، مع المشوارات هادوما، مع هادوك les bagues اللي كنت وريتهم لكم في الفيديو اللي فات، مع الشوكة والمغرفه والسكين، يعني جو ما شاء الله بزاف بزاف شباب هدايا ال service. انا حبيت نوريه لكم باش تدوا فكرة، وكاينين يعني les modèles بزاف، كل وحده واش حبت تشري، كل وحده وعلى حساب تانيك المقدور تاعها. هذا ال service يعني كي تشروه ما راحينش تندموا، لانه présentable ويحمر الوجه، ولما تحطوه يعني في العرضة déjà هو كيما راكم تشوفوا فارغ بلا ماكله، راهو ما شاء الله بزاف بزاف شباب. ان شاء الله يعجبكم هذا ال service وينال اعجابكم، تدوا فكرة على واش راهو يدور في السوق، على واش راهو موجود فيه، على les pièces اللي راهم موجودين فيه. هكذا لما نحطوهم فوق الطاولة يعني بالشكل هذا ما شاء الله. هذايا ال bol تاع الشوربة، هذايا نتاع الجواز هكا يجي غامق، وهذايا اللي يجي plat هكايا صغير، وهذاك اللي يجي plat الكبير شوية. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. هادو هما المشتريات نتاعي، ان شاء الله ينالوا اعجابكم، ان شاء الله تدوا فكرة. هكذا نكون وصلنا الى نهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد، وان شاء الله راح نبدا لكم بالوصفات. ما تبخلوش عليا، اللي وصلت معايا لهذا المقطع دير لي j'aime وتخلي لي تعليق مشجع، وما تبخلوش عليا ايضا بال abonner تاعكم وتفعلوا زر الجرس، هكذا كل فيديو جديد نحطو يجيكم اشعار. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفة جديدة، ومع السلامة.